معانا ضيف وختامه مسك، فضيلة الشيخ رضا محمد خضير من كفر الشيخ. فضيلة الشيخ، نورتنا النهارده وشرفتنا، وسعداء سعداء ان حضرتك معانا. انت طبعا بترتل القرآن. نعم الحمد لله. جميل. طيب ممكن تسمعنا حاجة من ترتيل القرآن؟ إن شاء الله. اتفضل، بس حافظ على الأحكام بعد إذنك. اتفضل. أعوذ بالله من الشيطان ما الرجيم. شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم. شيخ رضا، فتح الله عليك وأمتعتنا بقراءة خاشعة جميلة جدا.